السلام عليكم. فيديو ديال اليوم غادي نشوفوا شي حاجه ديال لي زامين اروماتيك. قال لك écrire la réaction de diazocopulation. Diazocopulation ça veut dire انا ملي كنسمع ديازو اي فوا كنسمع ديازو سواء ديازونيوم ديازو ولا اي حاجه خاص دائما طيح في بالي هذه ياكو obtenu à partir de l'aniline comme seul produit de départ. يعني نيري l'aniline بوحدو، وباش نلقى ندوز من l'aniline للديازو دائما كنستعمل لاسيد نيترو اللي هو ال HNO2. وباش نلقى ال HNO2 خاصني ندوز من مراحل اخرين. دونك اول حاجه نمسحوا هذا الشيء. اول حاجه عندي الفورماسيون ديال لاسيد نيترو. اولا لاسيد نيترو ملي كيكون ستابل ما كيجيش وكنفورمي كيكون عندي اولا ال Na ال NO2 ياك اون بريزونس ديال ال HCl و نقدروا نقولوا ال H2SO4. ماشي مشكل حيت بجوجهم انا بغيت منهم غير واحد ال H+. اوكي دونك كيفاش كيكون عندي ال Na+ وكيكون عندي الان ندير ليزون مع او وليزون حتى مع الاو، وهاد الاو كتكون عندها شارج موان، فكيجي هاد الاش بلس هادي اللي كنزيدو عليه وتي اغاشيها. ملي تي اغاشيها شنو كيولي عندي الان ا مع السي ال، كيولي عندي الان ا سي ال موان بلس وكيولي عندي او اش. دونك الاو اش الان دوبل ليزون او. دونك هذا هو اش هو الاش الان او 2. اوكي داكور. دونك هذاك الاش ان او 2 غادي نبدا فيه الخدمه دابا. عندي هنا عندي الاو اش ان او الا زدت اش بلس هذا غادي اراشيه. فشنو يعطيني؟ غادي يعطيني الاو بلس اش ان او. هذا اللي غادي اراشيه لحقاش هذا اللي عنده كاركتير بازيك اكثر من هذا. اوكي دونك هنا غادي ناراشيه. هذا سي ان بون غروبمون بارطون، يعني دغيا غادي يخرج. باش يخرج هذه اللي عطات هنا هذه غادي تطلع هنا. دونك فهمتوا علاش غنختاروا هذه وماشي هذه؟ لان اصلا هذه غادي تقولي علاش اختارينا هذه اللي اراشات وماشي هذه. اولا هذه حيت عندها واحد الكاركتير ولا عندها الكونجيغيزون. دونك ملي كتهبط هنا غادي تفورمي ليا الان الاو بلس. فهمتوا؟ حتى هنا غادي تولي عندي بلس. فهمتوا؟ دونك هنايا كاين واحد لافيت كونجيغيزون هو اللي كيخلينا ما نستعملش هذه. دونك هذه بلو رياكتيف على هذه. دونك الا غادي تاراشي الاش غادي دير ليا ديبار ديال الاش 2 غادي تجيني الاش 2 بلس هذه هبطات اللي هي الان تريبل ليزون الاو. شكون اللي عندها البلس في نظركم؟ هي هذه. ندير عندها دوبل. هادشي اللي كاين. دابا كنختاروا نخدموا بهذه. دونك عندي لانيلين هو سيكل ديال البنزين خارج منه الان اش 2. اوكي خارج منه الان اش 2. دونك هنا عندي الان تريبل ليزون او بلس ياكو هذه ممكن طرا لها واحد لا كونجيغيزون حيت تكون ان تريبل ليزون او كطرا بحال شكل واحد لا كونجيغيزون ياك كتهبط عليه عندها ياك كتعطيني
ان دوبليزون او بلس ياكو. دونك سكيل في غادي نحيد هادي، غادي نرجع بلس من هنا وغادي نستعمل هاد لافور. لا اتاكيت هنا ياك غادي تعطيني البنزين في ان فيه اش خارج منه اش، عندي هيدروجين لاصق فيه الان دوبليزون او. اوكي حد هنا ما مزيانش، علاش؟ لحقاش هنا غادي تولي عندي شارج بلس. دونك خاص هادي تمشي. كيفاش تمشي؟ غير غادي تخرج بحالها. علاش؟ لان اصلا انا عندي ميليو اسيد، خدامه في ميليو اسيد، ولا كنت خدامه في ميليو اسيد يعني بزاف ديال اش بلس، يعني هادشي هذا ما غاديش يشكل عليه مشكل، غادي تخرج بوحدها. دونك الا خرجت اش بلس من بعد غادي نعاود نستعملها الان اش ياك ان دوبليزون انا مزيان. دونك ولات عندي دوبل هنا ودوبل هنا. اوكي دونك شنو غادي طرا؟ هادي غادي هاد الهيدروجين اللي هنا غادي تاغاشي، حيت كاين الكاركتير بازيك الاو دائما يبقى يقلب على الاش. دونك اللي غادي تعطيني الا اغاشات هنا ياك الدوبلي هادي بعدا غتهبط، وهادي غادي يوليو عندها 4. دونك اش غتولي بلس ميمكنش. دونك اش غدير؟ غطلق هاد ليزون هنا. الا طلقاتها غتعطيني سيكل د بنزين غير بشويه ديروها فرقه، غتلقاو بان بقات عندي غير ان دوبل ليزون ان ليزون او اش. عقلتو على هذا اللي خرجتو غادي نعاود نزيدو. الا دخلتو هاد المره هادي انا درت له بلس، انا ندير له، انا درت له موان، انا ندير له بلس. شكون اللي غادي ياخدو؟ غتاخدو هاد الاو هادي ياكو. كيفاش غادي تاخدو؟ غتجي واحد الاش هنا ياك وغادي تاغاشي، غادي تولي عندي هنا اش دوزو. جو سي بيان كو ان اش دوزو سي ان بون غروب بارطون غير كيدير يعني غيخرج. فهنا شنو غادي يطرا؟ هادي غادي تهبط لهنا وغادي تطلق ليا هادي. شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني هاد لو غروبمون هذا، وهذا هو الديازونيوم. غنعاود نمسح هاد الشيء هذا ودابا نديرو ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. دابا نعاود ندير الكوبولاسيون. دابا عاود كتبت لكم هاد البرودوي اللي لقيتو. دابا عندنا هذا او ميم طون قلنا في الاول داكسيرسيس لا لقيتو لا تفكرتو معايا ولا رجعتو السيري اللي غتلقاوها في لا ديسكريبسيون في الدرايف. غادي تلقاو بان عندي ان سول برودوي دو ديبار اللي هو انا اصلا خدمت غير بلانيلين اللي هو ان اش 2 ياكو. اول حاجه غادي نحاول نلقى كيفاش ناتاكي هنايا وهنايا، نلصق هادي في هادي، وخاصني نلقى ديال زعما نلقى واحد البرودوي اللي فهمتوا اللي كنقلبوا عليه. انا راه كندير رياكسيون ديال ديزوكوبولاسيون، يعني راه خاص يكون عندي الان لاصق والان اش 2 تبقى. كيفاش غادي ندير؟ وسهله جدا. اول حاجه هنا كاين واحد الحاجه سميتها لو فورم لي فورم ليميت. سهله هذه راه هبطات هنايا اولا نقولوا لا ما نديروش هذه اللي تهبط هنا، خطا كبير هذا. هنا كاين واحد دوبل الى هذا زالكترون نمشيو عند هذا حيت هذا اللي بارطاجا، فغادي نلقى اللي عندي غير الان ياك وبليزون الان بلس، وهذا صافي كنرجع الدوبل اللي بان ديالو. بالنسبه للفورم ليميت، الفورم ليميت هذه راه هبطات لهنا ياك، هادشي كامل درتو في كور ديال لي زامين اروماتيك. جو vous invite toutes et tous باش تمشيو تشوفوا. هادي راه هبطات هنا هاد الدوبل هنا في هاد
البلاصه هذه غتولي عندها 5 هاد الكربون. فشنو غيدير هو؟ غادي يطلقها لهنا. الا طلقها لهنا هاد الكربون تا هو يولي عنده 5، غادي يجيبها لهنا. شنو غادي تولي عنده؟ غتولي عنده هنا موان، ياك هنا موان، وهنا دوبل ليزون، وهنا دوبل ليزون ان اش دو بيان سور، هنا بلوس مع عقات هنا. اذا شنو غادي نديرو؟ هنا كاينه هاد الدوبلي، هادي غير لا شارج، هادي هي الدوبلي اللي غادي ناتاكيو بها. ناتاكي هنا غادي تعطيني هاد لو برودوي هذا الان دوبل ليزون ان ليزون مع دوبل ليزون ان اش بلس. هنا كاين اوكي. دابا لحد الان مزيان؟ لا ما مزيانش، لان هاد الكومبوزي ما ستابش في لا شارج بلس. هنا كاين اش، متفقين معايا؟ اذا الا هبطات هاد الدوبل ليزون هنايا، هادي غادي ترجع لهنا. اذا هاد الدوبل ليزون هادي غترجع عند لازوت. وشنو غادي يولي عندي البرودوي؟ غادي يولي عندي البرودوي هو هذا. نقدر انا نعوض هذا غير نكتبو بي اش، ما فيا اللي نعاودو الفينيل، ياك ان دوبل ليزون ان والان ان اش. دونك كانت هذه هي لا رياكسيون ديال ديازوكوبولاسيون. كنتمنى تكونوا شفتوا شويه مع الضوء. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.